العصور التي مرت على الإنسانية كانت هناك شخصية السارق واللص. من هنا القاعدة الأولى في السرقة: ليس هناك شيء لا يستحق السرقة. بالتأكيد لكل شخص أسبابه، ولكل فرد أسلوبه، وتحت أهداف مسطرة. الخطة في الغالب تكون متقنة. فإذا كان صاحب هذا البيت جبانا واللص جريئا ليس لديه ليخسره، فهذا البيت رائع رائع لا محالة. السؤال يبقى مقسم على ثلاثة: كيف ومتى ولماذا؟ فهل حقا نحن مجرمون؟ I'm more content to walk outside the walls and catch a breeze. I'm more inclined to climb on by or ride internal seas. I'm more alive to vibe inside a mansion full of trees. I do this for a reason that they can't pretend to glean. I lose myself infused in something more than what they've seen. I'm not a slave to greed, I don't embrace your make-believe. I've never been for sale, no matter what they think I need. So let it be decreed, let this music serve the deed. Let it spread like a disease, let it spawn a noble seed. There's more than meets the eye, there's more than meets the price. If you can't see the sky, there's too much artificial light. I can't predict my path, but they can't fully see my past. I'm running from the flash, but heading straight inside the blast. A mountain full of ego built upon a heap of trash is exactly what you get when you can't fully do the math. حول الخسائر المادية التي قدرت بمليار و500 مليون سنتيم، في انتظار ما ستسفر عنه نتائج التحقيقات التي قام بها inspecteur Graves. تبغي تحير تفهم وما تقضب والو، دنيا مدرسة هكذا ناس بكري قالوا، ما يتهناش مولا المال حتى يشوف الزوالي دموعه سالو. طرطق الغانا كل يوم خيانة، الغانا البروفيسور نديرو l'affaire نديرو l'affaire l'affaire l'affaire، مسكين الزوالي l'avenir كي جاجي، ومول المال زيد ماله مال يخون les projets. طرطق الغانا كل يوم خيانة، الغانا البروفيسور نديرو l'affaire نديرو l'affaire l'affaire l'affaire، مسكين الزوالي l'avenir كي جاجي، ومول المال زيد ماله مال يخون les projets. تصفيق bravo un conducteur de travaux، خرجت له مليار تقاسمو l'affaire و l'entrepreneur صغير سكران خوان طابلة تاع دخان شافه فلان اليوم راهم باصي. تصفيق bravo un conducteur de travaux، خرجت له مليار تقاسمو l'affaire صغير سكران تاع دخان واليوم راهم باصي. موح خويا فيفو هذه شوزي ولا. شيكاغو. اي الجماعة، حنايا رانا ريسكينا برواحنا وخاطرنا بأمارنا على جال 400 مليون. ايه شاشرا، هذا غير مدير البنك ديالها، راه دا مليارونيا فوق ظهرنا حنايا. وداها بلا ما توسخ كسوته، ما جرى معايا ما هكاك الناس اللي دير les affaires. هي الحاجة المليحة تكون متعلم خير من اللي تكون سكيري ولا كونوا خيان. صح شاشة القهوة 100 مليون خدمة. اودي شوين مين تفوت دي قهوه، غير قول لي مين تفوت، غير قول لي. يا ودي ميطاج بابلو، خدموا بينا خوتي، خدموا بينا. ايه روح روح حل علينا، خلينا نشاوروا. ادي هانو بحال عاودي علينا. حل علينا، حل علينا. شنو باغي نقول لكم خوت، نوض حل علينا. بالي كاع نخطوا عليهم مع بعض. ايه سي صحة، حاجة شابة لو كان كنت هاد الساعة عندي خيانة. وانا استاذ تندي لا تريد ايهاش. جبادي جبادي. نعم. نلقاو سيدي. واه. قاوي بلا بريكو. سمك. يا جماعة جماعة الإنسان ما زعقوا ما والو، كيما الخطوة اللي فاتت اللي خسرهم صحته وغير بعد الحق. والله يسهل. صح. مفودة. Pas de souci, pas de souci, pas de souci. تيري تيري تبجوع. شحال؟ مفودة اللي قلت لك. يا جماعة أنا ما جاي هشام، لعبوا وحدكم. أنا خارج. يهضر اخو يهضر، انت راه في عندك كارت. ما عطيك 5 ملايين. C'est bon، كاين 5 مليون. في 20. بوز زيد وتوخر. في 15، تما قبلت 20 وليد. Bon جماعه، صاي كاع راكم بين، انا راني مخرج. نتايا مفوده جيب لنا بيرات خويا، جيب باه تجي حيه زينه. جبادي. واه سي بودو. اروح العب. نجيب هنا شوية باردة ولا لا؟ عجباني. واه سي بودو. عامل فريقو. واه تاع باردة، واش تاع باردة شوية، فاهم؟ هذا بصح. سي زهار. سي سلمان، خمس سي سلمان، خمس. سيدي. سي بوس. سي بوس. حلا حلا حلا. حلا. حلا مطار. معليش معليش معليش. ما تسحق والو سيدي. روح حقا نبغى يعيط لك، روح. ها. يسوق في الجيدة. صحيح. تبعوا ما بعد الدراهم ما بقاوليش يا غير واحد ما تيتعلق. جماعة مزيانة مزيان ما جيش. لا بغي يلعب. الدراهم كملوا لك. انا ثاني انا خاص 20 مليون، هذا راه بوصل 15. روسي خويا انا خاصني ندير فؤاد. خويا قال رانا خاسرين. انا كون تخسر حياتك ما على باليش. روسي راه بوصل. انا l'auto ما تسواش دراهم. شنو l'auto اللي عندك؟ روسي خويا عندي فان 2007. زيد. c'est bon كاع. بعد يا غادي، بعد يا غادي. يا جماعة 9 راهي 10 الساعة الأولى كملت 400 في الطابق. تقلقش يا خويا كاع، ما تقلقش. ادخل صاحبك. اش بك سي سلمان، راك لاهي في التليفون اليوم؟ راهم يعيطوا بزاف سي سلمان، ماشي مليون. عندي فول، إذا عندك فول يطلع. عندي 18 ما تاكلش. فول نبكي وكول سلمان. عندي فول في الفالي صاحبي. صغيرة. ما تقلق سي سلمان. سي سلمان صاحبي راك كيف الخسارة؟ دراهمي. أنا بعد. نقعرك. أنا بعد من بعد هذا. دراهمي. أنا بعد. نجحت. واش تقول الروسي؟ نجحت زح اخويا. زحا. تشوف فتيحة. وكمان يلعب. ساعة 2. اللي عارف راني عارف شنو عندك زحا. عطيني فتيحة. انا على بالي بلي زعما واش باغي دير؟ ولا انا شكيت بلي ما خاسر. جماعة احنا ثلاثة خسرنا. زح هذا الربح. عندي خطة غادي نديرها كلنا. نقول منها تجيبها زينة. بوس ولا هذه الخطة هذه بتسمى كي خطرة تضحك خطرة تبكي، هذه غدوة تربح. لكن مقلق. ما تقلقش يا روسي، ما تقلقش. انا اللي راه عندي غادي يدينا بعيد. غير ما تقلقوش. زحا دورنا لكم شوية. ها نسيت كيف حي. قلت لكم انا عندي خطة غادي تتمشى وغادي كاع ناكلو حتى اللي خسر ما مربح. هذيك راك شوف فيها. كارطة. انت زحا. سيدي كارطة. سي سلمان. كارطة. قاعد تشوف فيها كارطة. باينة. كي راكم غالطين، انا نشوف فيها دراهم. فيها. انت الخسارة كيف راه تبين الكارطة دراهم؟ انا مانيش سكران سي الروسي، مانيش سكران. دخل علي كارطة ثلاثة دراهم. هذه la poste. حبس حبس، هاك la poste دار. سي سلمان، انت ما عندك ما لا، ما دخل la poste، حبس. سي سلمان، انت كاع ما تهدرش. تفضل تفضل، خليه يحكي، خليه يحكي. قنفوده شحال يسالك قنفوده؟ أروح أنا سرق 20 مليون، انت ريسك الدراهم، خصوصا l'auto مصديه ما نسمعش بيه. ساعة قنفوده خويا. دراهم. يعني معاك، طب بيناتنا هذه. دراهم. ساعة بيناتنا هذه. صاي كملت. سمعت سي سلمان، راكم مخاضها بالكريدي وزدت راك خسرت الرهان اليوم، خسرت l'auto، خسرت l'auto، راكم راهن دارك، نسيت؟ راك راهن العائلة تاعك. اما تتبعني اسكت، سمعتني؟ انا راه عندي خطه حتى تا وانت تستفاد منها. هذه la poste باش يرزقك خدام. يا boss خويا فهمنا. حتى هنا راه كملتها لي، شاف فهمك شحلف. انا اللي خاسر، خلص عليك 10 بيرو. كما قلت لكم، هذه انا نشوف فيها la poste. معايا زحة؟ اللي معاك. روسي. Voilà. هذا انت. سي سلمان، ما تخممش. اسكت انت، انت ما تغيظ جمعة. هذه قلت انت غادي تصغر المنصب تاعك، غادي يكون في الصالح تاعنا، وغادي تعطينا كاع المعلومات صغيرة وكبيرة، وانت غادي يكون عندك دور تاع بروفيسور، وهذا البروفيسور هو اللي يوصل المعلومات. C'est bon. انت اللي غادي تمسح البلاصة الناس. Boss خويا، وهذو كيفاه؟ تقلقش، هذو هما الضحية، هذو هما اللصوص، يستعملهم زحة باش يخونوا بوشطة تاع سي سلمان، يكونوا دور الضحية. شي هذه la poste؟ انا ماني فاهم والو. La poste، ضحيه، منا زوج هذو، ما فهمت تحية، انا ما فهمني، ما فاهم والو. انا على بالي بلي انت من بكري ما تفهمش، افهم حتى تقمر ما تفهمش، تبعني انا وتفهم. سي سلمان، هاك مفتاحك، ما خسرت والو. راك موافق على الخطة اللي بغا يديرها ولا ماكش موافق؟ موافق. هذا الضحية غادي نستغلوا الظروف الاجتماعية تاعو، راني عارف من واحد واحد. غادي انت زحا. نعم عليكم. غادي يعطيك كامل المعلومات، انت اللي تقريهم، انت تلعبهم على ال moral معايا. معاك. هما ينفذوا العملية، ينفذوا جريمة باش كاع الناس تقول لك كاين لصوص راهم يستعملوا السلاح. معايا؟ La poste تاعك انت plafond شحال دخل دراهم؟ مليار و500. هذيك كي ما يكونش كاع ال réseau وديروا ال réseau مليح. راك تسمو شجرة. Oui. مليار و500، مليار و500. عارفين شنو هي مليار و500؟ مليار و500 ولا l'auto symbole. مليار و500. 500 symbole 2 كيلو 600 زوج. سي سلمان، l'auto تاعك ديها بيها خرطه. ماذا بيك؟ Bon، هادو الخيام غادي ينفذوا العملية، غادي ينفذوها بالسلاح وكاع الناس تشوفهم بلي هما المجرمين. معايا روسي؟ هما يخونوا، ça dépend شحال، 300 400 تخرجهم من الزمان. دوك حنايا شا عندنا الفايدة من هذه تاع 400 مليون مليار؟ المشكلة تاعكم نتوما تلعبوا الرهان مقلقين، ما ديروا حساب حتى حاجة. دينا الحساب. قفوده اقول جبد يجيب لنا وحدين باردين. وصل بهم اربعة واحد اخرين باردين، روح. واه. راكم معايا شاشره؟ هضر هضر كمل. هادو الخيان اللي غادي نستغلوا الحالة الاجتماعية تاعهم، غادي نفذوا العملية. يدو شحال يدو؟ 400 مليون maximum. كي نفذوا العملية بالتاكيد المعلومات يعطيها لنا مؤسسة المال، وانت اللي تقريهم. كي تقريهم انت غادي تدي معاهم مبلغ مالي، لازم يعرفونا شحال. كي يخونوا سي سلمان ما يديكلاريش المبلغ اللي خونوه، يزيد هو به اضعاف الاضعاف، يبحثها وين يبغي. هذه هي الفائدة تاعنا. فهمت تقول النظرة؟ فهمت. وزيد فهمت؟ انا مازال ما فهمت والو. هذا سي سلمان غادي هو اللي نفذ العملية الكبرى. c'est bon. غادي هو اللي خرج دراهم في النهار اللي خونوا الجماعة اللي كنا نقريهم. زحم. زحم professeur. c'est bon. غادي الاسم تاعي هو بروفيسور. c'est bon. صاي فهم دروك ولا مازال؟ يعني يخونوا 400 مليون 300 مليون، حنا بينا فوق مليار و100. ماشي خمم في 300، 300 يدوها غير هما مقطعين ياكلوا معانا. تما حنا ندو الحسبة الكبيرة. ندو الحسبة الكبيرة ما نعيوش. مليحة شافه. c'est bon. c'est bon شابه هذه. سي سلمان ما تخاف ما والو، غادي راه معانا حنا يمسح كل البصمات، تخاف من والو. انت غادي تعطينا معلومات كي تتمشى ياك خاين هو من شابه هذه. وحنا ندو فوق مليار. تسعة خويا بدو 300. وحتى سي كنفوده ظاهر يكون عندنا. السلام عليكم. واه monsieur boss، نحوس على ولدي. واه ولدي كاع خمسة خرج هو مازال ما جا monsieur boss. اسمع. واه monsieur boss واه. عندك غير واحد؟ عندي غير واحد monsieur boss. استحفظ عليه. مالها monsieur boss؟ تستحفظ عليه ما تخافش عليه. صح monsieur boss. اسمع. واه نعم. كنت معانا. كنت معاكم monsieur boss واه. سمعت اش كاين؟ واه سمعت كلشي. تفضل منين تحضر؟ كلي ما سمعت والو ça y شنو ça y est. ça y est monsieur boss. واه راني هنا وتسحقني راني معاك monsieur boss، راني هنا. راه في الدار عندي. c'est bon الله يحفظك monsieur boss. واه monsieur boss. واه راني هنا monsieur boss. صحيت monsieur boss، صحيت صحيت monsieur boss. Monsieur boss راني جبادي وراح يسموني جبادي. ليه ليه. طبقت كل معلوماتي اللي مديتها لك، استعرف بيك. طبقتها بالاحرف، استعرف بيك. بصح انت ثاني صغرت المنصب تاعك غاية. مليار و500 كاع القراية اللي قريتها. الله. اختلاس اموال الدوله ورانا ماشيين petit patelin مليار و500، ايا والولايات. بعدين نقولوا في التقشف كي دايره هذا، كاع الناس خيان تفو الي. ايه سي زحا، دروك تهنيت، كاع اللي كنت نخونه غطيته، دروك والو نرقد غايه. سي زحا، دروك نعاود نلعبو كارطه، كنت راه. بصح سي سلمان، هذه خطره تما انت راك باغي خيانه، هذه خطره كبيره وما نسلكش. صح، فايده سي سلمان، باغي نهضروا فايده، حقيت الدراهم مره. هذا الدراهم دراهم داهم البوس، انا المنصب تاعي حساس والدراهم ما يقعدوش عندي. ايوا انا هديهم البوس، لا قاعد يشكوا فيا خليتهم عند البوس. déjà عيط له، عيط له دروك شوفوا يقول لك. وانا عيط سي سلمان، ما كاش مشكل، عيط له راه مشكل. صبر دقيقه تشوف. الو. الو، او monsieur boss. لا، انا معاك l'inspecteur كلافز، شكون معايا؟ شكون انت؟ L'inspecteur كلافز. غادي غير اسمع اسمع، والله راني غلط، اسمع اسمع اسمع. ما عليكش ما عليكش boss. هضر مع انت ولد عمي، مالك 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 مالك، فيني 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 ولد عمي، calme روحك calme روحك، مالك؟ ودينا عيط boss، مالك؟ شكون يرد عليا ولد عمي؟ vérifie في ال numéro ولا عاود عيط له انت لروحك ولد عمي. صايب. مش تكتب ولا عمي، شحال من numéro تخليه اليوم boss؟ Oui. يالو، راك غلط اخويا، هنا l'inspecteur كرافز. ويلي بسيط. خويا اسمع لي، لا تعالي اسمع لي، غلط غلط. عرفتها عرفتها يا سي سلمان، عرفتها. الدولة عرفتها، عاود سي برك. لا لا سي ما هو الحبة ما عند الدولة سي. عاود سي خطر سي. لا لا سي ساعة مني ما عند الدولة. لا خويا دير هنا. لا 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 سي ما لا. اودي انا ثاني ندبر راسي سي سلمان، دقيقة الله يحفظك. ما تجبدنيش انا. وامشي boss كون. الله اليوم نهار اليوم، الله يجيب الخير، ما يهبلوني. الو، شكون معايا؟ اشكون معايا؟ يا؟ وا عمري وا شكل شي boss؟ بصح l'inspecteur كرافز، يا l'inspecteur كرافز، كيف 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 boss كيف كرافز. الو، 15 موتى 75 بوليسيا حتى كاين. الو، الناس راه هبلت اليوم، التليفون كل يوم وكوبو شكاين، هو الحياه ماش تعجب بي. شوف سي زحا، ما تعرفني ما نعرفك، ما شتني ما شتك. واه سي سلماني، وانا كي ندير ساعه ساعه نروح نقول لك هذوك التليفون وطيس نهرسهم الهي ونتفاهموا، صاي ندير حاجه شابه الهي ونتفاهموا صاي. ريح ريح يما، خاف يشوفوك خياني يحسبوك معايا، دروك خاطيني وخاطيك، ماش تعرفني ما نعرفك. ايه ولا يا خويا دير les affaires. ايه نسمح فيا صراحة، معليش، روح اسي سلمان، روح بر جيب التواله. أسرحة، أرواح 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 أرواح، باش نسقسيك. انت بروفيسور دا؟ علاه؟ وين قريت انت؟ وين قريت؟ صباح 14 تحسبهم. وين قريت دايا؟ ترى كاع خالاني، انت بروفيسور، فاهم؟ وين قريت دايا؟ قولها عاودها بروفيسور. انا قلت المعلم كتنوض تاع الصبوره وتريا، كتروح الملحق بزاف تاعي انا عصيطان. طبعا ضربني البرد. انت انت راك خالاني، ترى راك خالاني. صح، اروح، انت بروفيسور، 5 زائد 5 شحال تساوي؟ 5 زائد 5 شحال؟ شحال تساوي؟ كي ها 1000 فرنك، 5 زائد 5 ما تعرفهاش؟ دا تروح، يا روح. نروح يا. ابي روح روح، الله يهديك، اروح اروح، تعرفني؟ واه. ربي يخرج على روح طلعت بزاف. ربي يخرج، شوف. باي باي. كي حبك نفسك تنشف. ها روح، كي دخل عليا انا زعما كي راه انا غادي يدوخني انا. حسب روح هذا الله فار. سي سلمى، حسب روح هذا الله فار. تقدر تكون مدير، بصح باش تولي زعما يليق لك سي سلمان، يليق لك كي تقدر تكون في منصب كبير، بصح والله العظيم عمرك ما تحلم باللي boss خدم بيك. قال سي سلمان boss حكمو la police، حكمها من سيكرافيز، ال boss هو اللي خدم بيك. تقدر ال boss نتايا قال لي خبر جيبو التواله، ما تخافش. كنعيط ل monsieur boss جي ديني، زعما راه وخلاني كاح يا حي يا حسراه. وهذا كان فوت زعما فرحان وقال لك روح بيع الخرشف. من نبيع الخرشف تروح شوي النمل تو مسيو سليمان شوي تويع النمل. Monsieur boss، السلام عليكم، كي دايرة؟ الحمد لله. راك تشوف، والله واه تلاقيت انا وياه وخلاني نروح، والله لا خلاني نروح. سبح هذا l'affaire طاكي قال يدير لا هذه هضره monsieur boss. ايوا والله ما تحلب، والله ما تحلب الحاجة طاكي درت لها، والله لا خدمتها. هذه هضره راك منيتك. اي صح، خلينا غادي منهم، خلينا هذه راهم راحوا. ايوا monsieur boss ما سقسيك، ايوا الامل راها عندك complet كاع كيما راه complet. ايوا الحمد لله سيدي حميد، ايا غاية تعجبني. ها ايوا هكا كل متفاهمين. هي صح، روح دير، روح دير ديجا حاجة بدات في الله. واه هي قال اخويا ما كاش مشكل. إيه صح صح، ان شاء الله كذا صح صح. ايه يا حي مسيو سلمان حشيالي انا يودي ودي سبحة زعما قافز. روح روح روح، خرب كاش دليل، كاش بحال تلقاه يا عندك لي قلب باش خرب دليل يا لقيت. وهذاك قنفوده غير خليه نسكت. تخرب دليل هو يقلع الزريعه تاع الدليل والدراهم ما تعبوا عليهم ولدهم الصحاح. هو مشى من يسب روحه بلي زعما درت l'affaire. في الحقيقة أنا لست بلص أو مجرم أو حتى بعدو مخالف للمجتمع. شخصيتي هذه بعد خيبات أمل كثيرة وبقلب مجروح، قلب مجروح نتيجة تفاقم ملفات في طلب العمل المرفوضة بسبب يبقى مجهول. بعمر 26 سنة ومستوى جامعي مقبول، قررت أن أستغل المنصب الذي لطالما حلمت به بسرقة مدبرة بدون معاناة أكبر. فاللصوص حقيقيون هم غالبا من المناصب وغيرهم. لكنهم لصوص بشهادات. C'est ça mon histoire. مثل الذي باع بلاده وخان وطنه، مثل الذي يسرق بيت أبيه ليطعم اللصوص، فلا أبوه يسامحه ولا اللص يكافئه.